كلب جبال البيريني المعروف في اللغة الشائعة بالباستو أو الباتو، هو سلالة قديمة من كلاب الرعي، تستخدم في جنوب غرب فرنسا وشمال شرق إسبانيا، ولا سيما في جبال البيريني. يعيش وسط قطيع الغنم ليصبح بذلك أحد أفراده. كلب كبير الحجم، قوي البنية، ذو شعر طويل ومعطف أبيض. تحمل شخصية كلب جبال البيريني جانباً كبيراً من اللطف والصبر والذكاء، مما يجعلها رفيقاً ممتازاً لأصحابها. هذا ما يجعله كلب حراسة جيد، لا يتمثل دوره في جمع القطيع فقط، بل يتولى مسؤولية حمايته من كل تهديد محتمل. فيبدأ بالنباح القوي في حالة اقتراب أي دخيل، فيتم كلب البيريني مهمته بنجاح.